السلام عليكم الدراري، معكم الريميك الترا في واحد الفيديو جديد اليوم ان شاء الله. اول week تاع top 5 plays. المهم هاد ال épisodes اللي بيكونوا من هنا لقدام غادي يكونوا فيها المغاربة، ما كاينش القوار، غادي يكون فيها المغاربة. صافي يلا ما تنساوش ديروا like. دوزو الفيديو. نجيو دابا لاول وحده تاع اي ام اكس زايروك شيفا في سايف جارد. ايوا هادشي غادي تشوفو مورا هاد الكيل هادي بالشيفا، راه شي حاجة اسطورية. هانتوما ستور هنا ستات لي كيل، نايس صح زايروك. نرجعو لرقم 4 تاع ياسير جيمر كود. غير هو هاد الكيل هذا اللي بيضرب دابا كلامونيت، شي حاجة كان ليوكس، حاجة زينة. ها 1 2 2 3 جاب الرابع. كاين الرابع تما. ودابا كنوصلو تاع ريميك الترا تاعي ايريدي سيرشن ديسترا. غادي نجمعو واحد الربعة تاع لي كاين نقيين. المهم ماشي انا اللي كنرتبو، انا هادشي تنخربقو، اللي طاح فيه حتى الاول طرناه. نتوما بتقولوا في les commentaires شكون هو اول واحد والثاني والثالث والرابع، كله ودور. نرجعو للثالثة تاع مروان، كاين زوينين ب 6 1 2 واحد ثاني واحد اخر. جوج هنا في كلمة مفاجأة صح. وندوز دابا الاخرى تاع حسني نجمع double kill. هنا في بطاقة الكارثة، هو دخل جمع ليا راه ياك واتي. nice nice. المهم الدراري متنساوش ديروا like subscribe. رتبوا لي انتم شكون هو من 1 حتى 5، كل الرأي تاعو.